راني بديت. السلام عليكم، مساء الانوار، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا كامل على خير. مرحبا بكم زمايلنا الكرام، مرحبا بكم في محلات زهره by جلال Lifestyle، ال live المنتظر. ايه واش نحكي لكم، واحد البضاعة غير بارطاجيو، غير بارطاجيو، خلي الناس كامل تشوف. اي فيها l'original وفيها قدام حاجة، j'aime partage، طلعوا خلي الناس كامل تشوف، خلي الناس كامل تشوف. مساء الانوار اختي العزيزة ساره، j'aime طلعوا ال live خليكم تشوفوا، راه قدام موديل وفيها بزاف les surprises، ورانا جبنا قدام من حاجة. سما كل ما عليكم غير j'aime من ال partage، هذا الحاجة اللي تعاونونا بها باش الناس كامل تستفاد والناس كامل تشوف. Voilà هيا رمزي، نبداو على بركة الله باول موديل. اليوم عاودنا لكم بالموديلات، وفرنا لكم موديلات جدد original. رانا في الهضرة تاعنا الحمد لله، دخلتنا اليوم بضاعة جديدة. ال live هذا باش نقول لكم راه يطول شوية parce que كاين بزاف les modèles، تسمى باش نتوما تشوفوا تكونوا على علم واش كاين في المحل باش ما تشقاوش. طلعوا خلي الناس كامل تشوف. طلعوا هذا original زارا، هذا في l'original، هذه في الحاجة القوة خلاص. دوك الشركة جلال Lifestyle راهي تلعبكم غير في الحاجة القوية وال qualité وباقل سومه، باقل اسعار. هذا موديل voilà j'aime طلعوا، ما يهبطش على 980 الموديلات هذو، نحن نوري لكم درك. Voilà كاين في الموديل هذا، زدنا تلم الموديل هذا ثاني، هذا ثاني، هذا في l'original، حاجة في l'original خلاص. شوف اختي. Voilà j'aime طلعوا خلي الناس كامل تشوف، j'aime partage، خلي الناس كامل تشوف. عليكم السلام. شوفوا الموديل و les couleurs فيه 4 لا 5. هاي ثاني وحده المانكان، نروح دقيقة ونعاود نرجع. Voilà شوفوا هاي على المانكان، حاجة top على الاخر. Voilà زيد دوك نعطيهم موديل خلافه رمزي. Voilà شوف حاجة original شانيل، هذه في الشانيل، حاجة ما نحكي لكمش. Voilà شانيل بها بال code-barres كل شيء، تخشوا تشوفوا في Classe وحدك، حاجة تلقاها غير عندنا بربي ان شاء الله، وال prix تاعو برك بربي ان شاء الله ما تلقاهش في البلاصة، غتلقاوه بنص السومه بربي ان شاء الله. هذا في نص السومه ديما 80 890، ما يهبطش على السومه هذه، انا متاكد منها. ومن الناس اللي تعرف صح الماركة واللي تعرف الموضة على بالها ال prix تاعهم شحال اللي يديروا. Voilà يجي هنا ال ceinture تاعو، يجيب هنا شانيل، لوغو شانيل تاعهم. Voilà fourrure، حاجة ثاني top ما نحكي لكمش. عندكم ثاني في لوي فيتون، حاجة في l'original على الاخر. هذه الموديلات هذو ما نحكي لكمش زبائن الكرام، ما عليكم غير تجيو ما تراطيوش خلاص الفرص هذو الموديل هادو. Voilà طلعوا خلي الناس كامل تشوف. في حساب طلعوا ال live. Voilà هي ال vert. Voilà كما قاعد يقول لكم رمزي، la couleur tendance هي ال vert هذه، وحاجه كامل les مليحة. couleurs تلقاهم في les marques tendance، شانيل زارا لوي فيتون، دو كامل. زيد لا تشوف من ال bottes هذاك تاع زارا، نعتو لهم زي ما تخرج مع ال vert. هاوك لي من هي، ها شكيب، هاوك ها زارا boots. هاي زارا ثاني. Voilà شوفوا وعندكم ثاني الموديل زارا، ها l'original في الشركة الحقيقية. Voilà حاجة مليحة و qualité كل شيء. هذاك اللي فيه اللي فوق ال trench هذاك صحيح، داك boots زارا مع زارا مع زارا. Voilà نعتلم شو عطيني شو هنايا كيما راكم تشوفوا. Collection كامل tendance راه متوفر عندنا. شوف. Voilà زيد نعتلم الموديل، نروح للموديل تاع ال boots. Voilà حاجة top على الاخر. هذه موديل زارا، كيما راكم تشوفوا، شوفوا la finition، شوفوا زي ما الخدمة. زبائن الكرام رانا لا ما نقول لكم لا 720 لا 680 لا والو، Voilà. بربي ان شاء الله روحوا المحل تاعنا تلقاو بسومه خيالية مش حتلقاوها حتى بلاصة. Voilà j'aime طلعوا خلي الناس كامل تشوف. عطيني deuxième modèle. Voilà زدنا ثم deuxième modèle يتفتح منا. Voilà J'aime partage، طلعوا خلي الناس كامل تشوف. الزبائن الكرام اللي قالوا لنا على les boots، est-ce que زدوا تجيبوا كيما وعدناكم، رانا زدنا جبنا وفرنا بزاف، ودوك نعطي لكم les modèles غير هما، غير كل ما عليكم غير طلعوا ال live وخليو الناس كامل تشوف. Voilà زدنا دوك les modèles الاخرين رمزي، دوك ان شاء الله يعجبكم كل شيء. إيه شوفوا. هذا كريستيان ديور موديل الجيري. Voilà. هذا Christian Dior. Voilà، حاجة top على الاخر. يجي la capuche بال fourrure و simple من اللورا، ويجي من قدام هنايا. Voilà، شوفوا الجيب تاعو. شوف اليوم Voilà. نجيب les poches تاعو pailletées. شكرا اختي العزيزة اللي قالت لي كل شيء مليح، بارك الله فيك. البضاعة تاعنا راهي كيما نقولوا confiance totale. سقسيو لاي واحد اللي قداو عندنا ولا راح يقولوا لكم. وعندنا تاني كاين قدام من وحده، تاني كاينه قدام من وحده دات علينا بضائع من العام اللي فات، وجات بنفس من بعد كيما راهم بقاو هما هما. دوك كل ما عليكم غير j'aime، partage، طلعوا، خلي الناس كامل تشوف. نعتنا لكم الموديل الاول هو ال gilet. عندكم ال veste هذه. هذه تجي simple، وريني. تجي simple. Voilà، شوف حاجة مليحة على الاخر، ما نحكي لكمش. السعر راهو في المنتصف، سامحونا ما نقدروش نقولوا parce que صرا قدام من حاجة والمشاكل. Voilà. شوف الموديلات. وريني من داخل. شوفوا الزمام الداخل، حاجة مليحة مقطنه، البرد ما يفوتش. هذه. Voilà، ويجي هنايا مكتوب ب l'anglais "Be in love with" حاجة والله ما على بالي. ايه، قول لي، زيد نعت لي الموديل هذاك هو الاخر، راه نزيد لكم في ال suspense. شوفوا الموديل هذا ثاني، gilet fourrure، حاجة top على الاخر. Voilà، trois quarts، حاجة مليحه. كاين double face اختي العزيزه، كاين les vestes مازال متوفرين، كم عليك غير تجي المحل تاعنا جلال number 1. شكرا اختي العزيزة ام ندى. Voilà. ايش قلت لي ما رمزي؟ هذا السمتو ثاني ما تقلش على 980، 890. روحي محل جلال Lifestyle تلقى بسومه خياليه، مش حتوقعيها. Voilà، كيما قال لكم رمزي راهم سمعتوا مليح. Voilà، راهو cuir اختي العزيزه، شوفوا. زيد نعت لهم بوس، زيد نعت لهم بوس، زيد نعت لهم مع البوس باك زي ما يجي. Voilà، شوف، يتلبس مع اي botte تحبي هذا. Voilà، تحبي الموديل هذا ثاني، شوفوا هكذا، شوف، زيد تلوحي لها سروال زين. واش نحكي لك، تجي حاجة مش normale و top على الاخر. Voilà، اسمع اختي، زبائن الكرام، دوك تجيو تلقاو كلشي، تلقاو les pulls، تلقاو les bottes، les vestes، les gilets، تروحي مكسيه من عندنا باذن الله تعالى. ومازالوا les modèles، مازالوا، بقى معنا الله. و j'aime، partage، خلي الناس كامل تشوف. طلعوا طلعوا، خلي الناس كامل تشوف، الناس لكم كلشي. متحجبات، نقول لكم رانا وفرنا لكم الحاجة اللي طلبتوها بزاف، واللي هي الجيلي هذا اللي دار حاله العام هذا. هذا الموديل طويل، هذا طويل خلاص. Les photos تاعو disponibles في انستغرام ولا فيسبوك، les pages تاعنا دوك. Voilà، هذا في الجيلي بالدال مطلوب بزاف، هذا مطلوب بقوه. شو زي ما qualité qualité، حاجة ما نحكي لكمش خلاص. هذا تاعو يبيعوا فيه 780، 680. هذا اختي العزيزة راهو عندنا اقل سومه، قل على سومه القصير تاعو. ديما النص، ديما ديما نضربوه في النص. Voilà، حاجة top على الاخر. J'aime، partage، طلعوا ال live، نحب اكثر. زيدوا فوق، طلعوا فوق ال 400، فوق ال 500. هذه الحاجة اللي تعاونونا بها بزاف. سامحونا برك شوية parce que سلعه بزاف، مازال الموديل. زبائن الكرام، دوك رانا مع ترتيب السلع. Voilà، دوك نحاولوا على قد ما نقدروا نعسوا لكم البضاعة تاعنا اللي جبناها جديدة كامل كامل. وبربي ان شاء الله وباذن الله غدوه ان شاء الله تلقاو كل شيء واجد، رانا صارين معاها وكل شيء عندكم. هذه la couleur deuxième راه يقول لكم رمزي. هذه في ال marron. Voilà. ثم الحاجة اللي تشوفوها في التصوير كتشوفوها حقيقه، كي تجي اختي العزيزة كي تلقى qualité خير من تلقاها في الفوتو. Voilà، الحقيقة حاجة خلاف. نروح لكم موديل شهرين. قول لي، شوف شوف الموديل، شوف. دروك les vestes خدمناها الحمد لله، خدمناها من اوائل ال veste double face وال doudoune، جميع ال doudounes خدمناهم، c'est bon، خدمناهم. الناس كل درك عندها ال doudoune، الناس كل خدمت دوك الفيستا، الجزائر كامل راهي معمره ب les vestes. حنا دركا راح نوليكم نخرج لكم موديلات tendance، موديلات اللي تلقاوهم عندنا ما تلقاهم حتى بلاصة بربي ان شاء الله، باقل سعر وتلبسوا حاجة حطها كيما عندنا لكم ديما ان شاء الله. شوفوا شوفوا الموديل، شوفوا. اللي يجي. شوفوا بالفوري، شوف حنين على الاخر. شوفوا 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 شوف الموديل، يجيب la capuche منه، حاجة top على الاخر، هاربه هاربه. Voilà، شوف شوف. تاعو وشوفوا الدار تاعو. خليكم تشوفوا البضاعه، شوفوا شوف، هاي البضاعه، هاي la qualité، هاي. زيد نعطيكم la couleur deuxième، هذه ثاني ما نحكي لكمش خلاص. شوفوا شوف. شوفوا الموديل هذا، غير ما تراطيوش هادو. لازم غدوه نشوفكم هنا، هاد les modèles هادو لازم غدوه تكونوا كامل هنا. شوفوا الموديل، شوفوا شوفوا. la capuche. voilà، حاجة tendance على الاخر و qualité وكل شيء، voilà. نعطيكم موديل تاع ال fourrure. نزيدو نعطيكم هذا الموديل الجديد، voilà، تاع ال fourrure. شوفوا زيماه، voilà، حاجة مليحه، يغطي الرقبه. premier original في سيزون، نشوف مليح qualité. voilà، ها ال fourrure. من هذاك اللي طار ال fourrure تاعو. لا لا اختي العزيزه، هذا حاجة premier choix. كي تجي تشوفي الماركة تاعو، تشوفي الموديل كيف راه داير، تفهمي شنو رانا نهضروا. voilà. عندنا في ال noir تاعو. عندنا في ال marron وكاين ثاني في ال noir. شو كيما راكم تشوفوا، يجي يتشبه منا ثاني. voilà، حاجة مليحة على الاخر، ما تراطيوش خلاص الفرصة هذه. هكا c'est bon. دوك نزيدو نروحو les pulls، هام هنا. موديل شانيل هذه، بضاعة ايطالية. voilà. موديل شانال الاخرين، بضاعة ايطاليه، كيما هذا راكم موديل تشوفوا. chic chic على voilà. même qualité في الهزه، حاجة ثقيلة رزينه، ال tissu تاعو original. في اللبسه ثاني ما نحكي لكمش خلاص. voilà. voilà. بضاعة ايطاليه، وري لهم نشوف. voilà، زيد نعتلم ثاني الموديل. هذا خلاف. الموديل من الاول راهم متوفرين. زيد نعتلم ثاني في ال noir. voilà، شوفوا شوفوا الموديل، شوفوا الشياكه والاناقه. شوفوا هذه حاجة كي تلبسيها اختي العزيزة تجيك مش normal. voilà، دوك كل ما عليك غير تجي وتشوفيها قدامك، خير خير من الكاميرا، بعينك خير تشوفيها وكل شيء واضح وباينه باللي حاجة مش normal خلاص. voilà، هذه مع veste وهكا، وزيدي تلوحي لها bottes كيما هادو les modèles اللي راح نعت لكم كامل، تجيكم حاجة مش normal خلاص. شوف الموديل، شوف حاجة top على الاخر. هذا الموديل. voilà. نروحو ثاني les gilets ها. عندكم دوك هادو les modèles تاع ال gilet، شوفوا حاجة top ثاني، ديما نحكي لكم على الاخر. فيها ثاني les couleurs، قدام ال couleur. voilà، عندكم في ال noir، هام les couleurs تاعهم راهم مازال متواجدين ومتوفرين في قوه. la qualité ثاني ما نحكي لكمش. بضاعة ايطالية في العالم. voilà، بضاعة ايطالية، ديما نخدم لكم غير الحاجة المليحه خلاص. تكعبر ولا اختي عزيزه، حاجة qualité. voilà، هذا ثاني لبستو تخرج لكم مع قدان حاجة في التنسيق حوايج ملاح. شوف شوف، بضاعة ايطاليه، qualité، كل شيء. اللي تجيب les boutons هنا، الجيوب تاعو. voilà، حاجة مليحة على الاخر. شوف شوف. ايطاليا. voilà، بضاعة ايطاليه، حاجة مليحة على الاخر. les manches تاعو يجيو مطبقين كيما هكا. إيه، voilà. زيدوا شوفوا الموديل هذا ثاني. هذه باذن الله تعالى غدوه تلقاوها في محلاتنا. لكم مرحبا بكم كامل كامل غدوه ان شاء الله. شوفوا الموديل، حاجة مليحة خلاص. شاكي عطيني ال gilet. شوفوا دوك ال gilet الاواخر اللي زدنا جبنا لكم واحد الموديل ثاني، ما نحكي لكمش خلاص. الحجبات اللي ما يحققوش. voilà. الموديلات هذا جبنا لكم موديلات premier choix tendance، سعر خيالي. voilà، هز هز الكاميرا. شوفوا الموديل، شوف. هذا موديل cargo. voilà، موديل كارغو، حاجة مليحه. زدنا لهم في ال noir. voilà، شوفوا الموديل، حاجة مش normal على الاخر. زدنا لهم ثاني la couleur هذه. voilà، دركا نروح لكم ثاني، وين رمزي؟ نروح لكم l'affaire الكبيرة دوكا. مازال ساعه، مازال. مادام احنا ابقاو على الله يبارك، ابقاو على الله يبارك. شوفي. راح نشوكيكم واحد الحوايج كاملة صح، surprise. shocking. voilà، شوف. original، شوفي اختي العزيزة. رمزي صوصو شوية انا ما يبانش، يقول لكم راهي shocking. بونطالون. حاجة مليحة على الاخر. شوف، زيدنا عند الموديل هذاك ثاني في ال blanc، شوفوا حاجة مليحة و top. نيويورك جي هنا شكون مقريفيه، حاجة مليحه، qualité qualité qualité. زمان الكرام نلعب لكم غير في الحاجة qualité وتقعد ديما، ما يصرى لها والو، ما تروح ما تجي، حاجة مش هذا normal. اختي العزيزة جملتهم ما يهبطوش على 480. voilà. روحي عندنا بربي شاف ديال السومو. خياليه. صات فيها خلاص. درك نروحوا السنة نبداو هنايا. شوفوا جبنا لكم. اللي طلبونا، قلنا جيبوا لنا les modèles. شوفوا جبنا لكم. babouches هادو تاع les claquettes. على بالنا على على قلنا لهم صبروا، كيما صبروا، كيما قلنا صبروا. كمل كمل رمزي. على بالنا بلي البرد والجو هذا بارد بزاف، شو جبنا لكم؟ زدنا لكم الموديل هذا ثاني. voilà، هذه الاسعار تاعهم ما هي 350، ما هي 250، ما والو. السعر راهو ب 150 الف. نقول لكم مرحبا بكم وخلي الناس كامل تلبس. وكاين ثاني هذا الموديل cataphote. شوفوا الموديل، حاجة مليحه، دافي، يجي fourré حتى من الداخل. لبستو ثاني ما نحكي لكمش. ال babouche راه السعر تاعو ب 150 الف. voilà، شوفوا ال cataphote، حاجة ما نحكي لكمش، في الرجل تجي باهيه بزاف. وما ما عنديش واش نزيد نقول، دوك ما عليكم غير تجيو برك، هذا ما كان، زيدوا تجيو برك. شوفوا هذا ثاني الموديل اللي زدنا جبنا لكم ثاني اليوم. voilà، شوفوا السعر ب 150. مرحبا بكم كامل. babouche، شوفوا هذا ثاني ال claquettes Louis Vuitton 150، لا 350 لا 250، في محلات جلال Lifestyle. السعر راهو ب 150 الف ومرحبا بكم كامل كامل. العبايات مازالوا اختي العزيزه، مرحبا بك. شوفوا هذا ثاني بالبابيون. شوفوا الموديل، شوفوا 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 الموديل، شوف السعر راهو ب 150 الف. واش مازالوا les modèles؟ راني جاي كارمزي، راني جاي. زيدوا شوفوا الموديل هذا ثاني، شوفوا في ال bleu زيما، السعر ب 150 الف. غدوه باذن الله تلقاو متوفرين في المحل، تلقاو كل شيء واجد، كل شيء جاهز جاهز. شوفوا الموديل هذا ثاني، voilà voilà، شوفوا شوفوا ب 150 الف. مازالوا عندنا des couleurs، شوفوا الموديل. بزاف les modèles، بزاف. حاجة orthopédique، شوف. orthopédique وطريه وما déranger ما والو، وكاينه quantité، تكم عليكم غير تجيو برك. هذا مكان بسعر ب 150 الف. زين لكم الموديل هذا ثاني، شوف شوف، لا 350 لا 250، غير ب 150 الف. voilà، 150 لا برك كيف. donc نروحوا لكم les modèles تاع les bottes. احكيو لي على la finition. شوف الموديل هذا الاول، شوفوا شوفوا شوف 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 زي ما تجي منا. شوف شوفوا الموديل هسه زنعت لكم، خلينا من بعد. شوفوا الموديل هذا ثاني، شوفوا la qualité، شوف شوفوا la finition تاعو. bottes les pointures كامل مازالوا متوفرين. هادو لا 570 كيما راهم يبيعوا فيهم، لا voilà، كاين حتى طالع les prix تاعهم، يقولون زعما راهم يديروا ب 680، لا 680 لا 570، السعر لا 480، السعر راهو غير ب 390. وروحي اختي العزيزة تدي حاجة مليحة وتاع l'importation، qualité و la finition مليحة بسعر 390. هذا اللي شوف هذا الموديل الثاني اللي تخلص، رانا زدنا وفرنا منه. ها السعر راهو 390. شوف الموديل هذا ثاني في ال noir تاعو. voilà، ها هو اللي تخلص هذا ثاني. شوف الموديل، السعر راهو غير ب 390 الف. قلت لي دقيقة برك. voilà، les survêts اختي العزيزة راه متوفرين بكثره، quantité، كي تجي تلقاي officiel. زيد شوف الموديل داك شكون يبري وحده، هذا ال pailleté. شوفوا شوف شوف شوفوا الاناقه، الشياكه، شوف شوف. حاجة simple pailleté. voilà، مع هذا ال manteau cachemire في l'original، تزيدي له هذا. شوفي اختي العزيزه. لا ما تروحين بيشا ولا مع هذا. شوفوا زي معاه مع سري ولا جين، تخرجي ما شاء الله عليك. voilà، يا رمزي يشير لي على هذا الموديل الثاني تاع ال babouche. شوفوا الموديل ال Dior. voilà voilà، شوفوا شوفوا هذا قد قلنا السعر تاعو Louis Vuitton. شوف ال babouche، لا لا 350 لا 250 الف، السعر في محل جلال Lifestyle راهو غير ب 150 الف. زيد تجيب لي الحبة خلاف. شوفوا الموديل، حاجة مليحة ودافي في الرجل وكل شيء. في الوقت هذا البرد الحال سما لازمكم babouche، كي برد الحال سما لازم babouche. راه نقول لكم راه مازال متوفر في محلاتنا. نزيدو شفنا شي من ال noir هذا. Michael Kors. voilà، السعر ب 150 الف. ال bottes ال beige اللي قلت لك اختي العزيزه، لا 680 لا 7 لا 570، السعر تاعو راه غير ب 390 الف. voilà، مازالوا les modèles، دوك نزلنا لكم. شوفوا هذا ثاني. هذا راه 150 موديل. voilà، هذا راهو ب 390. نزيد نعطي لكم دوك modèle Zara، تسمى اللي حابة تلبس حاجة قوية خلاص و qualité وكل شيء. شوفوا ال modèle، modèle Zara، voilà. هادو خشوا les sites تاع Zara. voilà. تلقاهم les modèles. هذا اللي يجي تفتح هكا في ال senseur. هذا السعر تاعهم 780. لا 780 لا 680. نقول لكم ال prix تاعو هذا normal عادي خلاص. السعر تاعو راهو قال لي رمزي راهو ب 450 الف. وبصحتك اختي العزيزه، حاجة في ال premier choix. cuir تاعو véritable. voilà. ودوك وين نزيدو نروحو؟ ال cavalier ثاني راهو زدنا وفرنا منه. voilà، شوف غير qualité، غير qualité. شفتوا الموديل هذا ثاني متوفر، هذا السعر راهو ب 390 الف. voilà، دوك نروحو لكم ثاني les baskets ثاني اللي زادو خلصوا لنا. هادو قلنا راهم كامل ب 390. المحل راهو شوية رانا نعاودو فيه، رانا معاه بربي ان شاء الله غدو تلقاو كل شيء موجود. voilà، رمزي راح يجيب لكم واحد les modèles تاع ال baskets، حاجة مليحة خلاص على الاخر. شوفوا هادي على المانكازيم، هادي ال veste اللي جبناها جديده، وكاينه اللي تجي manches وكاين اللي تجي gilet. voilà، متوفرة في محلاتنا. اسعار غير ما تخموش، تجي تشوكاو زباين الكرام، ديما في النص، ديما الاسعار طايحة خلاص. voilà، كيما راكم تشوفوا رمزي راه جاب لكم ثاني les modèles هادو. كاع اللي خلص طلبتوه بزاف، انا زدنا وفرنا لكم منه. voilà. voilà. عندنا ثاني New Balance. هزك رمزي، ها voilà New Balance كيما راكم تشوفوا. هذا ثاني orthopédique، حاجة خفيفة تلبسيه ما يضرك ما والو، تحتاجيه في ال sport ولا خرجه ولا قدام، حاجة كيما البالونسياك هذاك ثاني. زيد نعطيهم الموديل هذاك ثاني رمزي. هذا modèle Louis Vuitton ثاني، هذا اللي خلص ثاني. voilà. كومونديتو بزاف، زدنا وفرنا منه les couleurs تاعو كامل. voilà، زيد نعطي ثاني لوزيكس هذا. voilà. زدنا وفرنا لكم هنا. هذا ثاني للرياضة شوف ولا اختي العزيز. voilà. حاجة premier choix لوزيكس. زبائن الكرام، هذو les modèles اللي عطيناكم دركا، لا 480 لا 380 لا والو، السعر راهو 280 الف. تدي حاليا حاجه، تدي علينا حاجة مليحة و qualité ثاني ما نحكي لكمش، بسعر 280 الف. مرحبا بكم كامل كامل. voilà، دوكا نروحو منيها، دوكا رانا في الخدمه، قاعدين نخدمو. voilà، شوفوا عندكم les modèles هادو، جبنا لكم ثاني les pulls هادو جدد. موديل تاعنا اللي حطينا لكم story، la couleur اللي شفتوها راهي حاضره. voilà، champ de chip، شوفوا زي ما شا موديل قوه، راه داير ضجه كبيرة في غير la qualité، voilà. الاجتماعي. هذا موديل قوة بزاف، les couleurs tendance كامل. قلت لكم les couleurs هادو كامل اللي رانا في كيما ال vert هادي راهي tendance في les marques كامل، ال marque originale كامل تلقاو les couleurs de tendance في ال vert هادي. وشوفوا ال noir تاعها ثاني. غدوه بربي شرا في محلات راهم موجودين disponibles و quantité راهي كاينه، soit جملة soit détail. مرحبا بكم. هذا بالنسبة للشونشيب. نروح لكم دركا الموديل voilà تاع skaï. هذا ثاني، هذا ندير حاله ثاني. trench في skaï. شوف اختي. هذه ثاني حاجة ما نحكي لكمش على الاخر. ب les couleurs تاعو كامل راهم متوفرين. ارواحي اختي، ارواحي ارواحي. المهم اكيد تلقاي نص السومه على الناس اللي يبيعوا فيها. هذا واش نقدر نوعدك اختي، السومه اللي عاد تديها ما تلقاها في بلاصه. شوفوا الموديل تاع كورت هذا تاع ال sweat تاعو premier choix original. اختي العزيزه، تجي لل magasin تشوفيه. هذا sweat، هذا sweat ailleurs تلقيه ب 480 520. روحي عندنا تلقيه بربي ان شاء الله بنص السومه اختي العزيزه. original، حاجة qualité. زيد نعسلم على بالي الزبائن اللي قاعدين يجيو، الحمد لله قاعدين نشكروا في البضاعه. les couleurs كيما راني نقول لكم زينو راهم متوفرين كامل. voilà، هم les modèles تاعهم كامل. هنا درنا لكم هنا les pulls كامل sweat هادو ثاني. شوفوا les modèles sweat كاين على اكثر 30 موديل تاع sweat، حاجة premier choix. الجملة ال quantité راهي كاينه. نقول لكم ثاني مرحبا بكم. ال détail ثاني راهي متوفر quantité. les pulls اللي خلصوا arrière رواية les boutons تاع موديل Zara راهم متوفرين ثاني ب les couleurs تاعهم كامل. ها نوريكم الموديل قدامكم. شوفي اختي العزيزه، شوفي الطرزه تاعو كيفاه، حاجة qualité coton original 100%. voilà، شوفي اختي. هادو بالنسبة les pulls، فيه les couleurs ثاني متوفرين. voilà les pulls، كاين في الطويل، كاين في القصير، كاين les modèles بزاف بزاف بزاف. عندنا ثاني في الموديل ثاني هذا ثاني skaï، ثاني change chiffre، راه متوفر ثاني. كاين les tailles كبيره. اختي مرحبا بك. les pulls ثاني simple اللي فتشتو عليه راه متوفر، زدنا وفرناه لكم. arrière modèle زارا ثاني ب les couleurs تاعو كامل راهم متوفرين. voilà، سامحونا شوية برك، الدنيا راهي مرويه. نوجد لكم حاله الغدوه ان شاء الله الصباح تلقاوه واجد. bon، هام les pulls ثاني، اتفرجي اختي العزيزه، شوفي شوفي ال pull هذا شو. voilà. كيما راكم تشوفوا زبائن الكرام، خاوتي خواتاتي، les pulls حاجة مليحة على الاخر. les modèles راه جبناه بزاف، قداه من موديل. Les couleurs تاني متوفرين، les tailles تاني متوفرين. حاجة تاني في l'original تلبسيها في الوقت هذا، حاجة تدفي، مريقله على الاخر. عندكم هام les modèles. Voilà، كيما راكم تشوفوا عندكم تاني هنا les ensembles. Voilà، شوف شوف شوفوا la couleur في ال purple، حاجة مليحة على الاخر، top، ما نحكي لكمش. عندكم تاني هذه الموديل، ها هو هنا تاني متوفرين les couleurs تاعو. رانا مع ترتيب المحلات، المحل تاعنا. Voilà، رانا في الترتيب. بربي ان شاء الله غدا باذن الله تعالى اي حاجة نسيناها ولا رانا نحطوها في les stories و publication تاني، ندير لكم فوتوات ونحطوها publication في الفيسبوك، وان شاء الله تشوفوها كامل كامل. بربي ان شاء الله نحاولوا نعطي لكم مش كاين كل شيء. Voilà voilà، كيما راكم تشوفوا رمزي راهو جاب لكم ثاني موديل جديد. Voilà. Double face قوه. هذه double face جديده. الاخت اللي قالت لي قبيل ال double face، يا اخي العزيز، كش ما زدتو جبتو ولا؟ 15. Voilà. ب 14، روحي اختي العزيزة تديها سومه قل نص نص سومه. J'aime j'aime partage، طلعوا طلعوا. Double face. طلعوا طلعوا، خليو الناس كامل تشوف. بزاف qualité، تفرج اختي العزيزه. شوفوا ال double face، زيدنا لما رمزي. مازال عندكم les joggings، مازال متوفرين اختي العزيزه. Couleur deuxième. Voilà، الله يبارك تبر. شكرا اختي العزيزه. مسك الختام، شوفوا الموديل double face. Face ثاني تنوري لهم. Voilà، حاجة سما زدنا وفرنا منها. تاعها تفهمي اختي العزيزه، شوفوا la couleur تاعها. Voilà، حاجة top على الاخر. شوفوا الجيلي اللي نعتناه لكم برا مع jogging. شوفوا زعما تبيشه، زعما زيدي دقيقة، زيدي تلوحي لها basket اللي كيما نعت لك هذاك style sport، بالونسياغا ولا حاجة اللي دار ب 280 الف. شوفي اسخايليها، اسخايلي انت لابسه كيما احكي لي كيف راح تجي. ما تلقاش حاجه، ما تلقاهاش، ما كانش produit تجي ما تلقاش، تلقى les produits كامل disponibles عندنا. Voilà، شوفوا ال veste cuir هذه، اصلا نجبدو ال chariot هكا. Voilà، شوفوا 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 شوفوا، احكيوا لي على الموديل الجديد، احكيوا لي على هذا الموديل اللي هارب خلاص. شوفوا la qualité، شوف، احكيوا لي على voilà حتى 980 ل 1100 لي. شوفوا شوفوا الموديلات، شوفوا شوفوا ال noir تاعو. نهضروا برك على الموديل، حنا نجيبوا لكم les modèles. شوفوا في الماركت فيجي. نحن دائما في الخدمه، شوف. ما كانش حاجة تغلى كل شيء عليكم. Réglo. ما كانش موديل، ما كانش ما نقدروش نجيبوه. اي حاجة تعجبكم حنا نوفروها لكم باقل سومه، سواء كانت original، سواء كانت premier choix، سواء اي كانت راح توفر عندنا بربي. وتجي تاني بال fourrure، ها حاجة تاني هذه ما نحكي لكمش على الاخر، qualité la finition تاني ما نحكي لكمش، كل شيء مريقل، كل شيء réglo، ما كاين حتى défaut والو خلاص. شوف الموديل، حاجة مليحة مع الاخر، gilet noir راهي متوفرة. Voilà les joggings رانا نعتلم. كاين موديلات. Voilà. دابا الكرام كاين موديلات double face، لا غالب ما نقدرش نوريكم، سامحونا. اروحوا لل magasin تديهم ثاني سومه خياليه. الموديلات اللي قدرنا نوري لكم رانا ورينا لكم الموديلات تاع double face اللي نقدر نوري لكم. مرحبا بكم، سومه راهي خياليه. حاجة premier choix، تجي اختي العزيزة تلبسي حاجة classe، سومه برك ما تلقاهاش كيما تاع الناس بربي ان شاء الله. مرحبا بكم. بالنسبة للتوصيل او الجملة نقول لكم راهم disponibles ارقام خاصة تاع التوصيل في الصفحات تاعنا، وكاين ثاني رقم خاص تاع الجملة ثاني. مرحبا بكم، تواصلوا معنا في الواتساب ولا فايبر. بالنسبة نحلوا ان شاء الله 10 الصباح، نقفلوا 9 مساء. نقول لكم مرحبا بكم ان شاء الله. Donc زبائن الكرام، دوك ما عليكم غير كيما راكم تشوفوا، ان شاء الله عجبكم البضاعة اللي نعتناها لكم دركا. دوك كل ما عليكم غدوه غير تجيو. هذه غير ما تراطيوهمش كامل les modèles اللي نعتناها لكم كامل، انا ورمزي، ب les baskets، ب les bottes، بالجيليات، ب les pulls، حاجة top على الاخر، مازالوا متوفرين ابتداء من غدا. وروح بالنسبة ثاني لأي حاجة ولا نسيناها ولا ما حطيناهاش، تابعونا دائما، الجديد بقوة. نحط لكم على les stories، نحط لكم في ال publications، كل شيء يومي يومي نعطي لكم اش كاين في محلاتنا. donc زبائن الكرام، مرحبا بكم كامل كامل، نخليكم على خير وتصبحون على خير وسلام.